طالما كنت اسمع باسمه كنت ارتعب. معقول ما اظرف؟ لو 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 لا لو لا لي لو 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 لا لو لا لي. الله محيي شوارعك يا بلادنا المنصورة. لو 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 لا لو لا لي لو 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 لا لو لا لي. الله محيي شوارعك يا بلادنا المنصورة. لك لا، سعاد رفيقتي وبنت خالي، مو رفيقة أبو شانتي. حب، خطوبة؟ خطوبة؟ يا عليك شو ظريفة. سعيد وسعاد مخطوبين ورح يتجوزوا عن قريب. لماذا يسأل عن football؟ أيوة، سألتك عن ال football لكن أكيد مشان سعيد بده إياكي تحضري المباراة، بس يا حسرة شكله ما رح يلعب. سعيد يحب سعد. يا اختي حرام بتحبه كثير. طب انت مين يحب؟ خلصت شي نخلص بقى. ميت اهلين بهالعين، سبت واحد وتنين، بنركبك على الترين، بنشغل لك عدادين، بنقول لك يا ميت اهلين وسهلين. الله يسلمك يا طيب، الله يعزك. الاسم بلا صغرى؟ صالح العيسى. انا يعني عم اقول اكو فد احتمالين، يا اما انك من الدير يا اما من العراق. والله اخوك من العراق، من بغداد والله. يا ميت اهلين وسهلين بشعب العراق، الله حيو شعب العراق. من وين؟ من بغداد يا طيب. الله محيي بغداد لاجلك. الله يسلمك. شو بتشتغل حضرتك؟ مطرب. لا. أيوة. النغم العراقي شغله فوقانيه بدك تسمعنا، معناتها ما بيصير. شو اسمعك حبيبي؟ حسمعك اسم موال محمداوي. الله يحسن حمدك، ايه هذا اخو السبعاوي عنا يعني. ايه الله يحسن سبعك ان شاء الله. الله يسلمك. حلوه، هات لنشوف جود عمي صالح جود. الله يخليك. حسمعك يابا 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 يابا، يسألوني بالغربة منين أنا ومن أي بلد أصلي، ويسألوني ليش تغربت عن السبب، سألوني يا يمه وش جاوبتهم؟ أنا حرت مدري ايش أجاوبهم يابا، وحرت مدري ايش أقول لهم، وأنا الناس الوفية لهم، وأنا الناس الوفية لهم. شو اسمك بلا زحمة؟ بلا زحمة أبجانتي، وبالزحمة حدو. حدو حبيبي أبو جانتي. وأنا الناس الوفية لهم برخيص الثمن باعوني يا أبو جانتي، باعوني باعوني. حاشاك يا عمي صالح حاشاك.